كان قالت لهن كلجات قومن برا. يابا شبيج؟ قالت قومن برا. قامن برا الخدامات. ظلت قاعدة تشعر وتقول بعد ذيك الطرابة وحنة السود، بعد ذيك الطرابة وحنة السود، هسه جويعدة والباب مسدود. يعني شنو الطرابة وحنة السود؟ يعني الطرابة الصوت، أجواء السوق، والسود اللي هن الحلال الجاموس لأن أسود. بعد ذيك الطرابة وحنة السود، هسه جويعدة والباب مسدود، أبو حزام العريض منين جاني؟ يعلى يولي عني وأبد لا يعود. كان يدفع الباب عليها هلال، أثار واقف ورا الباب. كان رد عليها وقال لها أبو حزام العريض منين جالك؟ جابك من خرابة وغير أحوالك، تندبين البخت جي صرت لي، وأنا الما أنطب اللي ينطون بيا، أمنحك الفرص وانتظر رايك. قالت له بالله وبيك، والله ضايجة، والله ما قصدي. قالها لا أفا عليك، وش راح أسوي لك أنا؟ روحي اخذي فلوس وهدايا وخير وصوغة وروحي لأهلك. قالت له يشمتون بيا، أفا عليك. قالها ما يخالف، انت ما راح تقولي لهم زعلانة، أنا جاية مسيرة. راحت نجمة، قال لها ولا تحكين شي. راحت شو هاي صار لها فترة مفارقة هاي الحياة. راحت للصريفة جابوا لها ماي خابط، هاي كانت تشربه مثل العسل، بس هسه تغير الحال. فهناك قالوا لها خير، قالت لهم كل الخير، جاي ازوركم العيد على الابواب. قعدت يومهم، ثاني يوم الفجر قالت لهم اصلي واطلع. يابا شبيج؟ قالت لهم جيت اشوفكم. طلعت ردت له، قعدت يم رجلي بالله وبيك بس رجعني. قال لها ومنو قال لك ما رجعك؟ هذا بيتك، اريدك انت اللي تميزين، اريدك انت اللي تحسين بالنعمه. السوق انت قاعده بيه، هاي حياتك، واختلفت الحياه وهسه انت بنعمه. ها شلون ابو حزام العريض؟ قالت له انت وحزامك على راسي.